السلام عليكم، ان شاء الله كاع تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جبت لكم هاد الوصفة تاع les quiches ولا les tartelettes salées، تجي بزاف مفرمجه مع هذيك العجينة تاعها، الله الله تتفتت غير وحدها كيما راكم تشوفوا فيها. نبداو بسم الله في الوصفة تاعنا. نديرو 130 غرام تاع دهان يكون دايبه، ما تكونش باردة، ونحلوها هكا بالمغرف باه ما تغبناش في الحلقة، parce que غادي نحلو غير بال fouet. نزيدو عليها حبه تاع بيض، رشه تاع ملح، ورشه صغيرة تاع سكر. خلطوا غير هكا بال fouet، ما تستعملوش كامل يديكم البنات. ومن بعد زيدوا زوج مغارف فرينه وخلطوا مليح حتى تولي لكم كيما هكا la crème. ومن بعد زيدوا كملوا بالفرينه، انا استعملت فيها 8 مغارف فرينه. وما تنساوش تزيدوا رشه صغيرة تاع خمارة تاع الكاطو، ما تكثروش كيما شفتوني. وقلت لكم كل وحده والفرينه تاعها، انا استعملت 8 مغارف تاع فرينه معمرين. ومن بعد ما تتلم لكم كامل غطوها بال papier film وخلوها تريح شوية. بعد ما تريح عمروها في les barquettes تاعكم وطيبوها نص طياب قد برك ما تنشف. نحوها من ال four، بلاكو تحمروها بزاف، غير تنشف لكم اقلعوها. نروحوا la farce. انا جبت حبه تاع بصل قطعتها كيما راكم تشوفوها هكا كروات صغار. بعد ما خليت البصل تحمر لي غاية قاعد بال حتى ولا caramélisé، زدت عليه نص صدر تاع دجاج، قطعوه تاني كروات صغار وخلوه يطيب حتى يطيب لكم. زيدوا شوية ملح وشوية تاع حرور، وزيدوا عليه مغرف كبيرة تاع فرينه ومغرف تاع زبدة. قلوا كل شيء مع بعض حتى ديك الزبدة، ديك الفرينة، سمحوا لي، ديك الفرينة كامل تذوب مع هذيك la farce تاعنا. زيدوا كاس حليب وزيدوه غير بشوية، وباه تعطيكم le goût شباب ديروا وحده جامبو ولا وحده ماجيكو. والفرماج تقدروا ديروا اي فرماج يكون متوفر عندكم في الدار. وكما راكم تشوفوها مالا بعد ما طابولي قلت لكم خلوهم غير قد ما ينشفوا برك، كما تحسوهم باغي يطيبوا نحوهم. المهم البنات انا في ال farce تاعي زدت قليت معاها زوج حبات تاع بطاطا وخلطتها معاها باه la farce تعطيني كمية لاباس بيها كما على بالكم. ونسيت ما قلت لكمش les quiches صغار جاوني 9 والكبيرة سما 10، ولا درتوهم كاع صغار تجيكم 16 17 حتى 18 لوحده صغيرة، ولا درتو الكبار يجوكم زوج كبار بهذه الكمية تاع اللي عطيتها لكم تاع 130 غرام تاع زبدة. ولا بغيتو ديروا بزاف وديروها في ال congélateur ديروا 250 غرام تاع زبدة، وكل المقادير باينة بلي يتضحفوا. Bon هنايا عمرت les quiches تاوعي ولا عمرت العجينة تاعي كيما راكم تشوفوا. بعد زدت لها الفرماج، انا دائما نستعمل الفرماج هذاك تاع ليدل، وانتم تقدروا ديروا fromage râpé ولا تقدروا ديروا الشيدار كيما طلع لكم. قلت لكم اي فرماج يكون متوفر عندكم، حتى الا ما كانش عندكم ما ديروش كاع، عمروهم كامل وديروا لهم الزيتون، دخلوهم يطيبوا على 180 درجه حتى تشوفوهم تحمروا مع الحواشي ويطيب لكم. Voilà le résultat، ان شاء الله يعجبوكم. Bye bye.